الحمد لله الحمد لله رب العالمين، والعاقبة الحسنى للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وشفيعنا محمد رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها المؤمنون، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ثم أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قال في محكم تنزيله: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله. نسأل الله أن يجعلنا من عباده المتقين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ثم أما بعد، أيها المؤمنون عمار بيت الله، هناك صنفان من الناس: صنف رفعه الإسلام وعظم الله شأنه في القرآن وأشاد ونوه به نبينا صلى الله عليه وسلم، وصنف حذر منه القرآن وحذرت منه سنة خير الأنام سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. عملهما متناقض، هذا يصلح وهذا يفسد، لذلك كان أحدهما من حزب الرحمن وكان الآخر من حزب الشيطان والعياذ بالله. الفريق الأول أو الصنف الأول يسعى إلى إصلاح القلوب المتنافرة، يسعى إلى ترميم العلاقات الأخوية التي تصدعت، يعمل جاهدا من أجل أن يجمع القلوب، ومن أجل أن يجمع الكلمة، ومن أجل أن يصلح العلاقات التي أفسدها الشيطان وأولياؤه. هذا هو المصلح الذي يسعى لإصلاح ذات البين. هذا صنف من الناس عزيز قليل، وهو الذي يسعى لإصلاح ذات البين، لأنه يحتسب ذلك الأجر عند الله، ولأنه قرأ في القرآن قول الله عز وجل: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. لا خير في كثير من نجواهم، لا خير في كثير من كلامهم أو من حديثهم الذي يسر به بعضهم إلى بعض. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. إذا كان كلامك بقصد الإصلاح بين الناس، إذا كان كلامك بقصد أن تصلح بين المسلمين اللذين دخل الشيطان بينهما وأفسد ذات بينهما، سواء كان هذا الشيطان إنسيا أو كان جنيا، فأبشر بخير عظيم أو إصلاح بين الناس. ومن يفعل ذلك فسوف نؤتيه أجرا عظيما. قال الله أجرا عظيما، حتى قال المفسرون: لا يعلم هذا الأجر إلا الله. أنك تسعى من أجل أن تصلح بين اثنين، تسعى من أجل أن تؤلف بين قلبين، تسعى من أجل أن تصلح بين زوجين متخاصمين، أو بين صديقين، أو بين قريبين، أو بين شريكين، أو بين فردين من عائلة واحدة، أو بين زميلين في عمل. تسعى من أجل أن تؤلف القلوب، ومن أجل أن تطرد من بينهما الشيطان، من أجل أن تفسد مخطط الشيطان في إفساد العلاقات بين المسلمين. ماذا يريد الشيطان؟ وماذا يريد أولياء الشيطان؟ يريدون إفساد العلاقات، يريدون زرع البغضاء بين المسلمين والعداوة ونشر الفتن، يريدون إثارة القناطر، يريدون إفساد أي علاقة بين مسلمين قائمة على الأخوة الإيمانية وعلى المحبة في الله وعلى إرادة الخير لكل مسلم. الشيطان ماذا يريد؟ يريد إفساد العلاقات. قال الله عز وجل: إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة. إنما يريد الشيطان. وعندما نقول الشيطان وأولياء الشيطان، أولياؤه من الجن وأولياؤه من الإنس،
الشيطان حتى يوقع العداوة والبغضاء بين المسلمين؟ قال الوسيلة في الخمر والميسر. يستغل الخمر التي تعبث بالرؤوس وتجعل الإنسان فاقدا لعقله، لا يفرق بين الصالح والطالح ولا بين الخير والشر، فتحدث الأخطاء وتحدث المعارك وتحدث الفتن ويحدث فساد ذات البين وتترسم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله، فهل أنتم منتهون؟ الله عز وجل يقول لهذه الأمة: انتهوا من الخمر ومن الميسر ومن العداوة ومن الفتن ومن أسباب الفتن والشقاق، انتهوا خيرا لكم. ولذلك الصحابة عندما سمعوا الآية ضربوا على صدورهم وقالوا: انتهينا انتهينا يا ربنا. لذلك الذي يسعى للإصلاح بين الناس عمله خير من الصلاة، وعمله خير من الصيام، وعمله خير من الصدقة. من أين جئنا بهذا الحديث؟ استمع إلى النبي صلى الله عليه وسلم: هل أدلك أو أدلكم على أفضل من الصلاة والصدقة والصيام؟ النبي يخاطب الصحابة: هل أخبركم بعمل هو أفضل درجة من الصلاة ومن الصيام ومن الصدقة؟ ودل هذا على أنه يقصد نوافل هذه العبادات ومندوباتها ولا يقصد الفرائض. والقرينة قوله الصدقة، لأنه لو كان يعني الفرائض لقال الزكاة. فإصلاح ذات البين خير من الاشتغال بنوافل هذه العبادات، لأن الاشتغال بنوافل هذه العبادات يعود بالنفع عليك وحدك. وأما اشتغالك وبذلك الوقت وبذلك الجهد وسعيك للإصلاح بين المسلمين المتخاصمين، هذا فيه خير لك وخير للمجتمع بأمته وخير للأمة كلها. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم: ألا أدلكم بأفضل من الصيام والصدقة والصلاة؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال: إصلاح ذات البين. إصلاح ذات البين، الكلام الطيب الذي تقوله من أجل أن تصلح بين اثنين، أو تصلح بين امرأة وزوجها، أو تصلح بين أب وابنه، أو بين أخوين أو قريبين أو صديقين أو زميلين. كلامك هذا وسعيك خير لك من نوافل الصلاة ونوافل الصوم ونوافل الصدقة. وانظر إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، كان يكون في معتكف فلا يخرج من الاعتكاف لشيء إلا للإصلاح أو لإصلاح ذات البين، فيفسد أو يقطع اعتكافه لأنه يعلم خطورة فساد ذات البين. لقد دب إليكم داء الأمم قبلكم، يقول رسول الله: لقد دب إليكم داء الأمم قبلكم، الحسد والبغضاء وهي الحالقة. البغضاء أي فساد القلوب على بعضها البعض، أن يكون في القلب حقد على مسلم مؤمن، أن تتمنى الضرر لأخيك المسلم، أن تتمنى له الأمراض وتتمنى له الهلاك لأنك تبغضه، وهذا خلاف الإيمان وخلاف الإسلام. والبغضاء هي الحالقة، يقول رسول الله: لا أقول تحلق الشعر وإنما تحلق الدين والعياذ بالله. نسأل الله عز وجل أن يردنا إلى ديننا ردا جميلا. نسأل الله أن يؤلف بين قلوبنا ويجعلنا إخوة متحابين، إخوة متوادين، إخوة متناصرين، إخوة متناصحين، إنه ولي ذلك والقادر عليه، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد أيها المؤمنون، لذلك يباح في الإصلاح ذات البين ولو أن تخبر بغير الواقع أو تتكلم كلاما غير صحيح. يجوز لك أن تكذب إن صح أن نسمي هذا الكلام كذبا من أجل الإصلاح. لذلك النبي صلى الله عليه وسلم يقول: ليس الكذاب الذي ينمي خيرا أو يقول خيرا. ليس الكذاب الذي يقول خيرا أو ينمي خيرا. إذا كان كلامك مع أحد المتخلفين
أخي هذا، فيدعو لك ويحب لك الخير ويتمنى أن يذهب ما بينكما من عداوة وبغضاء إذا كان يمكن أن تقول هذا الكلام حتى وإن كان خلافا للواقع بقصد الإصلاح، فافعل فإنك مأجور. ليس الكذاب الذي يقول خيرا أو يرمي خيرا. وفي الحديث ما كان النبي يحل شيئا من هذا الكلام إلا في ثلاثة: في إصلاح ذات البين، والرجل مع عدوه، أو في الحرب، أو الرجل يحدث زوجته والمرأة تحدث زوجها. هذا إصلاح ذات البين ومقام. عكسه أيها المؤمنون، عكس المصلح الذي يسعى للإصلاح رجل مرض قلبه وفسدت نفسه وضعف الإيمان في قلبه وقل يقينه في الله وغرق في أوحال الرذيلة والمعصية وقبل بأن يكون متطوعا في جيش إبليس الذي يفرق بين المسلمين. هذا الرجل سماه القرآن نماما وسماه النبي قتاتا، وهو الذي يمشي بالنميمة بين الناس، يسعى لتفريق الأحبة، يسعى لزرع العداوة، يسعى لإفساد كل جماعة، يحزن إذا رأى مجموعة متصافين متآخين متحابين، يحزن عندما يرى رجلا وامرأة متفاهمين مستقرين متعاونين. هذا إنسان مريض غاية أن يحقق غاية الشيطان، فيسعى للإفساد بنقل الكلام الذي قد يزيد فيه ويكذب فيه ويؤمن فيه فيفسد العلاقات. ولا تطع كل حلاف مهين، قال الله عز وجل: ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم. لا تطع كل حلاف مهين، لأنه لو لم يكن كذابا ما كان يكثر الحلف. مشاء بنميم أي أنه يكثر المشي بين الناس بالنميمة، ينقل كلام هذا إلى هذا بقصد الإفساد، وينقل كلام هذا إلى هذا بقصد زرع العداوة. مشاء بنميم، عتل بعد ذلك زنيم. لذلك الله عز وجل توعده بالعذاب، ونبينا النبي صلى الله عليه وسلم أخبر بأن هذا الذي يسعى لإفساد العلاقات مكانه جهنم، فقال: لا يدخل الجنة قتات. لا يدخل الجنة قتات أي نمام يمشي بين الناس وينقل كلامه من أجل الإفساد وزرع العداوة وتحقيق غاية إبليس الذي يريد نشر العداوة بين المسلمين. تجده ينقل الكلام، تجده يكتب كلاما لفلان عن فلان، تجده ينسخ ويرسق المحادثات الإلكترونية، ينقل الكلام بقصد إيقاع العداوة والفتن. تجده ربما يسجل هذا ويأخذ التسجيل إلى الآخر، انظر ماذا يقول فيه، وانظر بماذا يتهمك، وغايته هي أن يفسد العلاقات بين الناس ويزرع بينهم الفتن. هذا قال فيه النبي صلى الله عليه وسلم: لا يدخل الجنة قتات. ومر النبي كما في حديث ابن عباس الصحيح رضي الله عنهما، مر بقبرين جديدين فقال: إنهما يعذبان وما يعذبان في الكبير. أما أحدهما فكان لا يستتر من بوله، كان لا يستنزه من بوله، كان لا يتقي من بوله، وعامة عذاب القبر من البول كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. وأما الآخر فكان يمشي بين الناس بالنميمة، كان ينقل كلام هذا بقصد ماذا؟ بقصد الفتنة. كان ينقل كلام هذا إلى هذا حتى يفسد بينهما، حتى يفرق بينهما، حتى يجعل العداوة بينهما. هذا عذابه في القبر مع ما ينتظره يوم القيامة، لأن عذاب القبر في عقيدتنا، عذاب القبر من عقيدتنا التي نؤمن بها والتي جاءت في القرآن وجاءت في سنة النبي صلى الله عليه وسلم. تعوذوا من عذاب القبر، يقول النبي صلى الله عليه وسلم، وتقول زوجته صلى الله عليه وسلم: ما كان يترك التعوذ من القبر في صلاة من صلواته. لذلك أيها المؤمنون، يحذر الإنسان من زرع الفتن بين الناس ومن نقل الكلام بقصد الإفساد، بل عليه أن يكون مصلحا، عليه أن يكون مصلحا للعلاقات، عليه أن يقرب بين الناس ويزرع بينهم المحبة والثقة والمودة والأخوة والتناصر. هذا هو المسلم الحقيقي الذي يجعله الله مفتاحا لكل خير ويجعله مغلاقا لكل
كل شر. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. اللهم اجعلنا مفاتيح للخير يا رب العالمين، واجعلنا مغالق للشر يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها، دقها وجلها، سرها وعلانيتها، ما علمنا منها وما